السلام عليكم، مرحبا بكم أعضاء وزوار تونيزيا سات الكل. اليوم باش نحاولوا نعملوا اون ابليكاسيون بالبيك، باش نحاولوا نبعثوا اون ترام سير لو بور سيري ونقراوها بال ان بيتي لوجيسيال باش نخدموه بال في بي دوت نت. دونك هذا التخطيط نتاع البروجي. هذايا البيك وهذا اللوجيسيال بالفي بي. دونك اول حاجه نبداو بالبيك. حلو الكومبيلاتور تاعنا سي سي اس كومبايلر. نعملو ان نوفو بروجي. نسميوه سيريال 1.pet. نستعملو بيك سيزيف 877. نجمو نستعملو اي بيك ولكن نستعملو هنا 877 20 ميجا هرتز. كومونيكاسيون نستعملو RS232 على فيتاس دو 9600 بود. اوكي لهنا باش نجربو ان انستركسيون printf hello. نشوفو علاش باش نبعثو سلاش ان انتي سلاش ان في الاخر. هذاك معناها انتي سلاش ان هي هيجز 13 كاركتير 13 في الاسكي. في التابل داسكي تلقاه كاريج ريتيرن. باش نحلو ليزيس. قبل هذا يلزمنا كومبيليو. اون كومبيل سون ايرور. لهنا في ليزيس نزيدو لو كومبوزون ميكرو كونترولور 877. اوكي نجربو البروغرام تاعنا يخدم ولا لا. دونك نعطيو الهيجز اللي هو serial 1.x 20 ميجا هرتز. اوكي وكان ميساج ديرور. استعملوا فيرتوال تيرمينال. هذا باش يورينا لي ترام RxT في TXT في الRx. شوفوا الفيتاس 9600 كما في البروغرام. دونك نجربو شنو يعطينا. هلو. دونك سي بون البروغرام يخدم. طب باش نبدلو الفيرتوال تيرمينال بالكومبيم. كومبيم نلقاو لهنا كومبيم. اوكي بالنسبة للكومبيم نربطو الاريكس دي في تي اكس. نربطو اريكس دي في الاريكس تي اكس دي في تي اكس. نبدلو لهنا 9600 هنا 9600 باش تربط في الكوم 1. قبل هذا عندنا لوجيسيال باش نستعملوه اسمه Virtual Serial Port Driver. شوفوا لهنا ايش عندنا. فصل هذوما. لهنا انا ما عنديش معناها حتى بور سيري. لذا باش تحق دو بور سيري فيرتوال. اللوجيسيال هذا يمكنك باش تعمل ان بير دو بور سيري فيرتوال. اد بير كوم 1 كوم 2 بورت كلوزد. توا شوفوا لهنا الكومبيم مربوط بالكوم 1
دونك نجربو نشوفو شنو باش يصير. يعني كما تشوفوا لهنا البور 1 كوم 1 تحل و il est occupé par les isis.exe. دونك نمشيو توا نحلو Visual Studio 2010 nouveau projet نسميوه سيريال par exemple. اختاروا Visual Basic Windows Form Application Serial 1 par exemple. اوكي باهي هذه الانترفاس متاعنا فارغة. لهنا لي كومبوزون اللي باش تحقوهم بوتون تشيك بوكس تكست بوكس ويب براوسر. لهنا حشتنا بالسيريال بورت. عندنا كومبوزون سيريال بورت represents serial port resource. دونك باش نستعملوها on la glisse vers l'interface. serial port لهنا properties les propriétés نتاع serial port اللي زدناه 9600 بوت كما عندنا في البروجرام. read buffer size 4 كيلو. لهنا باش نبدلو port name حطوه port 2. هنا نعملو طلة في البريفيريك device manager. اوكي هنا لي بور التيما virtual serial port com 1 مربوط بالcom 2 et com 2 attaché بالcom 1. نعم نجيو لهنا. حتى لو كان ما عندكش خبرة بالفي دوت نت نجم معناها سي سامبل سي فاسيل ا سي فير. دونك نمشيو نعملو دوبل كليك مثلا. لهنا اون فونكسيون ا ايتي جينيري. نجم نشوفو لهنا الكود فارغ. دوبل كليك اون فونكسيون ا ايتي جينيري فورم 1 لود handles my base dot load. معناها الفونكسيون هذه سيرا اكزيكوتي على ايفينمون لود معناها شارجمون نتاع الابليكاسيون. نجربو مثلا نحطو مسج بوكس hello par exemple F5 bug. شوفوا هذا الايفينمون اللي حكينا عليه وهذه الانستركسيون اللي حطيناها مسج بوكس hello. اوكي بعد تظهر الانترفاس. اوكي هذه جيست باش نجربو شو باش نحطو لهنا. باش نحطو serial port 1.open باش نحلو السيريال بورت اللي زدناه. باش نجربو نشوفو لهنا شنو باش يصير. دونك خليوها هذه لهنا closed. لهنا تحلت serial 1.exe. باهي on enregistre save c'est bon. باهي كيما شفنا الخدمة تصير بار لي زيفينمون ونحن توا ليفينمون اللي حاجتنا بيه هو ليفينمون ريسبسيون دو دوني على البورسيري. دونك نمشيو لهنا لي كومبوزون سيريال بورت 1 نمشيو ليفينمون داتا ريسيفد. لهنا كيما شفت اون فونكسيون ا ايتي جينيري وهذه باش تتلاقى بالايفينمون سيريال بورت بوان داتا ريسيفد. باهي لهنا كيفاش باش نقراو دوني. par exemple on déclare une variable dim data égale serial port 1.read. باهي نلقاو لهنا de différentes méthodes pour lire le contenu du buffer d'entrée. هنا read byte read char read existing read line. نحن باش نستعملو read line. read line معناها il va lire jusqu'à
ce que le caractère anti slash n sera présent في البفر sera reçu معناها. mais نجرب. donc نحطو break point لهنا juste un clic على المارج هذه زدنا break point نجربو. donc هنا on exécute la simulation. شوفوا اللي لهنا il a reçu quelque chose. نقراو لهنا نلقاو hello. donc il a lu jusqu'à ce que il a reçu le caractère 0x13 معناها anti slash n et puis معناها il a enregistré le contenu اللي قراه في ال variable data. لهنا باش تشوفوا كيفاش نزيدو un text box باش pour afficher les données reçues. عملية سهلة. لهنا نرجع من الأول نزيدو un text box tout simplement multi line لهنا. وي لهنا باش نحطو view code. لهنا التكست قبل هذا تشوفوا لي تكست بوكس اوتوماتيكمون اسمه تكست بوكس 1. نجم تبدل الاسم كما تحب. هنا نمشيو للكود نحطو تكست بوكس 1 بوان تكست بروبريتي تكست ايجال داتا. باهي توا نحيو البريك بوينت ما عادش لازم. باهي قبل هذا تحبوها الفورم ديما الفوق ديما فوق لي زابليكاسيون الكل نجيو لهنا نحطو توب موست يعني توجور دسو لي اوكي. نحطو هكا نعاودو. باهي لهنا il a généré une erreur cross thread operation not valid access to thread. باهي البور سيري يخدم في ثريد ديفيرون على الثريد اللي تخدم فيه الانترفاس. دونك بزيدوه لهنا check for illegal calls check for illegal cross thread calls. دونك ما عادش يجينيري الايرور اللي طلعها. يعني دو hello. دونك هذه الدونية اللي كنا envoyé. نجربوا لهنا نبدلو مثلا 1 2 3 4 5 6 compile 1 2 3 5 6. donc par exemple si tu veux pas écraser la donnée اللي موجودة juste تزيد كيما هكا textbox 1 text égale textbox 1.text plus data. باهي نجمو نكتبو tout simplement plus égale textbox 1.text plus égale plus égale data. باهي شوفوا شنو الديفيرونس. لهنا نفس الشين دو كاركتير اللي كتبناها في الكومبيلاتور. هنا كيفاش نعاودو نخدمو لو كونتينيو ما يتفسخش ما ينزادلو الشين دو كاركتير الجديدة. طيب باش نجربو بار اكزامبل باش نبعثو دو تيب دو دوني. بار اكزامبل
البروجرام تاعنا ينجم يكون يبعث température et voltage. par exemple تصير mesure de température باش نمثلوها بان ديلي par exemple ديلي 500 مليسكوند. كي باش نبعثو التمبيراتور لازمنا نبعثو ان بريفيكس par exemple TMP puis la température par exemple 35. من بعد باش تصير une mesure de tension par exemple mesure de tension نفس الشيء نمثلوها بان ديلي de 500 مليسكوند. وي هنا البريفيكس باش نبدلوه نحطو فول فولتاج نحطو لهنا par exemple لقينا 15. par exemple si le résultat في une variable par exemple هنا int t température v voltage نقولو لي t égale 35 v égale 15 par exemple. نجيب لهنا 35 نعوضه pourcentage دي نجيب لهنا نزيدو دي لهنا كيف كيف نعوضو 15 pourcentage دي في كومبيل نجربو تو شوفو ريزلتا. لهنا TMP 35 voltage 15. دونك نجيو بدلو في البروجرام تاعنا بدلو في اللوجيسيال نفسخو الشون دو تكست هذا ماش حاجتنا بيه نزيدو ان شون دو تكست هنا بعدها ان ليبل نسميوه température هنا نزيدو ان تكست بوكس نحطو بعدها label voltage ou tension. Là, quand on va recevoir des données, on va tester sur le préfixe. Là, نزيدو if data substring 0 jusqu'à 2 égale TMP. alors alors text box 1 اللي هو متاع température context égale data point substring 3. اش معناها si les 3 premiers 0 1 2 les 3 premiers lettres égale à TMP
اللي هو كيما لهنا. alors c'est une température, on la met dans le text box 1 اللي هو هذا. sinon dans le texte 2 هنا نبدلها vol كيما هنا. نجربو. لهنا حطينا ساب 3 دونك باش نبداو من التروازيام لتر، معناها باش ناخدو الفالور سي تو. هنا نجربو. دونك يا quelque chose. هنا نحطو data f8 02. هنا نجربو نحطها في variable نشوفو لي ريزولتا. dim tmp égal tm. donc نجربو نبدلوه لهنا 0 jusqu'à 3 0 jusqu'à 3 tmp. هنا تولي 4 3 et 4. donc هنا 3 vol 15 35. puis نجربو data vol 15 tmp égal vol. donc هنا text box 2 لهنا سينا text box 2 5 هنا 3 نعاودو. هذا معاش حاجة لها. دونك نعاودو نحيو هذي 35 et 15. هذا c'est un petit exemple. شفنا كيفاه تبعث بار بريفيكس. ويلزم بريفيكس مثلا 3 لتر لهنا 3 لتر لهنا كيف